الحلقة ديالنا اليوم، هذه الحلقة ديالنا اليوم تتهضر على الحد. شنو هو الحد؟ الحد عند العروبية او عند الفلاحة. انا ما تنقولش العروبية تنقص منهم بهذه كلمة عروبيه، حتى والدي عروبيه، حتى حنا من العروبية. مثلا الناس اللي هاجروا من القرى الى المدينة، او الناس اللي باقيين في القرى، حتى هما عروبيه، كلمة معروفة، عروبيه كذا، شلوح كذا، هادو كل وحدين. واحد الناس حتى نقول انا على الحد. شنو هو الحد؟ الناس ديال الفلاحة ديال القرى، هو الحد بيني وبينك في الفلاحة، بلادي بلادك، الحد، هذا الحد ديالك الحد ديالي. هذا الحد وكما تيعرفوا الناس ديال القرى وديال الجبال والفلاحه والناس المحكمة المحامون، الحد هو سبب المصائب. الحد هو اللي تيدير، هو اللي تيخلق مشاكل وتيدير مصائب وتيوقعوا نزاعات وتيولي مصائب ديال الضرب والجرح والقتل والقتل القتل القتل على الحد. هذه بلادك، زدتي شوية هنا، لا حرتي لي بلادي، لك حاجة وبهايمك دخلوا في بلادي، ودزتي لي على بلادي، ولدك داز على بلادي. هاد المشاكل ولا بغات تحد ولا بغات تحد ولا بغات تحد، محدودة عند الناس اللي ملكوا لهم بلادهم، او ناس اللي دايرين السياج مدورين بلادهم بواحد السياج بواحد. اما الاراضي على الشيا والاراضي اللي هي مطلوقه غير هكاك، ديما هاد المشاكل، ديما هاد المشاكل ديال الحد. وهذا المشكل هذا اللي غنعاود اليوم ديال هاد الحلقة اللي غنحكيها، سببها الحد من واحد الناحية، الحد ما بين واحد العائلة، الحد ما بين واحد الارض فلاحية. ولكن المشكل الاساسي هو الورث. الورث حنا تنعرفوا الورث وما ادراك من الورث، الورث ومصائب الورث. وتنعرفوا الا مات شي واحد في العروبية خلى شي فليحه ولا شي بهيمات، الله يستر ولادو تيكونوا خوتو تيوليو عديان، الخوت يولي عدو اختو، الاخت تولي عدو خوها، ولاد العموم تيتخاصموا، مشاكل. غير تيتحيد داك الرويس، داك الراس، داك الراجل الشيباني، داك مول البلاد الاصلي تيتحيد، وراه قليل العائلات اللي تيتفاهموا وتيبقاو خدامين في ديك البلاد تيستغلوها. قليل العائلات اللي تيبقاو خلي الامور كما هي، او تيقسموا شي قسمه معقولة بلا صداع بلا كذا بلا كذا. اما الشيء الاخر الله يستر، ما كاين غير الهمجية والحرب والاقتتال. واحد العائلة مات باهم مات، عنده واحد العدد ديال الولاد والبنات، خلى بهيمات. سمحوا لي لان دابا هاد القوار تنفعني في هذا مع الصهد مع كذا، باش تنشرب شوية مرة مرة ونهضر معكم. حنا en famille، حنا جالسين، حنا عائلة وحده كما تنقول لكم ديما. نتوما اللي تصرتوني وريتوني هاد القضية النهار الاول وريتوها ليا، تتقول لي ايه بقى تحط اتاي، بقى تحط قهوة، علاش حيدتي البراد كذا. نتوما اللي سبابي في هادشي نتوما. على اين مات الاب ديالهم، خلى بهيمات، غنم وبقر، البقر والغنم، البقر كما تيقول الناس الجبل، الغنام والبقر، وخلى فليحه، ارض صغيرة ماشي شي ارض كبيرة، ولكن خلى واحد العدد ديال الولاد. هذوك الولاد من بعد 5 شهور، من بعد 5 شهور واحد بنتهم بغات الفريق، بنتهم مجوجه عندها ولادها، قالت لي ما سيدي فرقوا. 5 شهور باقي الراجل 5 شهور كما تيقولوا باقي حتى ما تنفخ في قبره. الناس اللي هما ولاد الكبرانيه لما تيموت واحد من والديهم تيخلي واحد ورث، تيخليه واحد المدة تيبردوا القلوب وتيهناو وكذا، تخلي واحد العام عامين عاد تيقولوا سيدي نوضوا نفرقوا داكشي اللي خلى الوالد مثلا. وكاين اللي ما تيفرقوش تيخليو داكشي. هادو 5 شهور ناضت وحده تتقول لهم سيدي نفرقوا، بغات تفرق مع خوتها اللي بقاو ساكنين في الدار ديال الوالد ديالهم، ديال وليداتهم ساكنين في الدار ديال الوالد ديالهم، ولكن هي خارجه عليهم مجوجه بوحدها، ولكن نفس الدوار ديالهم. ناضوا دخلوا الناس ديال القرية، لانه طلبت هي باش يفرقوا. ديما مشاكل في البداية. بغيت حقي، ما بغيت حقي، عطوني حقوقي، كذا كذا. علاش البهيمة البقرة الاخرى ما غتعطيوها وانا ما كنعطيها، وهذيك الكاشه والسينيه اللي بقات محطوطه. مشاكل تيبداو في ال départ، وبداو عندهم مشاكل في ال départ، وصعيب على دوك الناس، صعيب باش تدخل بيناتهم، صعيب باش تحل المشاكل ديالهم، صعيب صعيب صعيب. انا خدمت في مدينة بلقصيري، بلاد فلاحية وسط الغرب، وكنت رئيس دائره، كنت رئيس الدائرة الاولى، من بعد وليت رئيس الدائرة الثانيه، من بعد لقيت رئيس ديال الفرقة القضائيه. وهاد المشاكل كانوا ديما تيهبطوا، هاد المشاكل الورث، مشاكل تيبداو بالورث، تيطالبوا بتفريق الورث، تتبدا واحد العداوة عند الكبار، ديك العداوة عند الكبار تدوز للدراري الصغار، او تتولي عائلة مع عائله، الخو ما تيشوف خو والبنت ما تشوف اختها، كاينش. surtout دوك اللي مجوجين، هذه مجوجه وتنغوزها راجلها، اطالبي حقك، انا يطالبي حقك، انا يطالبي، يبقاو جالسين كذا كذا. هذا مجوج وتلقى عليه مرته، انا اطلبهم كذا كذا، اطلب حقك، نبقاو نتفرجوا فيهم ولا نوض كذا كذا. وتيبداو شد لي نطلق لك، ولا يجلسوا وريحوا ويجلسوا في الطابله ويشدوا، كما قال واحد، يجيب واحد اللي تعرف يكتب ورقة وستيلو ولا واحد من ولادهم، ويجلسوا يحسبوا داك الشيء بشويه، واستشروا مع الناس ديال الدوار، واستشروا مع الناس اللي تيفهموا في القسمة ديال الورثه. بعدا لا ما تيكونش هذا الشيء ما تيوصلوا ليه حتى تيبداو على الصداع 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 الصداع، عاد توصلوا لهذا الشيء. اما تيحلوا داك الشيء تما، تيدخلوا الناس ديال الدوار، تيولوا داخلين في سبوقهم، اما تيحل المخزن، اما ما تتحلش، شي تيضرب شي ولا شي واحد تيقتل شي وتيمشيو للحبس. واحد السيد من عائلتي، وقلتها شحال من مرة، عائلتي من ولاد خوالي في الغرب حدا علات التازي، واحد النهار سمعت واحد الكارثة وقعت في الدوار، ولادو بجوج قتلوهم، جوج خوت على الحد، داك الحد اللي قلت لكم، بلادكم دخلتي لبلادي وما دخلتيش لبلادي، وبهايمكم دخلوا لبلادي وما دخلوش بهايمكم، دازوا كلاو من بلادي، بحال هكا. جوج خوت في دوار واحد، الارض عندهم بيناتهم غير الحد، داك الحد بيناتهم، داك الحد دار لهم عداوة، عداوة على عداوه، العائلة كلها، هاد العائلة ما تتحمل هاد العائله، من الكبير للصغير، من الكبير للصغير. الكبار بداو في الحرب ودوزوها للصغار وداروا عداوة بعضياتهم. حتى لواحد النهار تيتلاقاو دوك جوج خوت مع دوك جوج خوت الاخرين، تيتلاقاو في داك الفلاحة تما وتيتلاجوا في الهضرة بعضياتهم، وكانوا تيحصدوا الفصه، والفصه تتحصد داك le fouet، تعرفي داك le fouet؟ تيقولوا le fouet داك المنجل اللي باليد، منجل تيبقى واحد واقف وتيدير به هذا، وكل مرة تيمضيو. وهذاك المنجل شحال ماضي، وهذاك المنجل شحال ماضي، حيت خصو هي الفصه تيدوز على ولا تدوز على الزرع، عرفتي بحال الموس ديال الحسانه، وجبدوه يبقاو يمضيو يمضيو، عاوتاني يعاودوا. جوج خوت تيحصدوا الفصه مع دوك جوج خوت الاخرين اللي بداو بيناتهم داك النغيز ديال السب وهذا وحشية الهضرة وكذا وكذا، وما يدوز بيناتهم لواحد المعركه، الدابزو. ناض واحد فيهم شد داك le fouet، هو يضرب واحد الكرش ديالو، داك le fouet ضربو، جبد ليه مصارنو sur place، قتلو. خو بقى غادي هربان، ناض الاخر جبد داك le fouet تا هو، تبعو تيجري، ومن تبعو le fouet طويل، هو يجبدو من عنقو يجبدو ويذبحو، قتلو. جوج خوت غادي يمشيو للحبس، جوج خوت غادي يمشيو للقبر، هذه باينة من داكشي اللي عطاهم. مشاو للحبس، قال لي شي واحد حماق مسكين في الحبس، والاخر ما عرف الله شنو وقع ليه، خلاو ولادهم، خلاو كل شيء وراهم، تشتوا دوك العائلات. هذاك مشاو ليه جوج ولاد، الاخر مشاو ليه جوج ولاد، صافي كارثة وعداوه تاريخية غتبقى للابد. هاد الاخت كما قلنا جات تطالب هادو بحقها، جمعوا الناس ديال الدوار، فرقوا دوك البهايم، فرقوا ديك الغنم، ها كي نهجه، ها كي انت بقرة، ها كي كذا، فرقوا الحوايج، حوايج عطونا حوايجنا، ما عطونا حوايجنا. بدات الارض، بقات الارض ما تفرقاتش الارض. الناس ديال الدوار قالوا لهم ودي دابا جا العيد الكبير، كان جا العيد الكبير ذاك الوقت، جا العيد الكبير، حنا على ابواب العيد الكبير، عيد الاضحى، قال ما يفوت العيد الكبير ونجلسوا عاوتاني باش نشوفوا قضية البلاد. ولكن هذوك ديك الفرقة اللي فرقه، ديك الفرق اللي فرقوا ديال الحوايج وديال البقر ديال البهيم، فرقوها بالمخاصمه وخرجوا مخاصمين. واخا داو هادو حقهم وهادو داو حقهم، خرجوا مخاصمين، شي ما راضي على شي، غير الناس ديال الدوار مصبرينهم. وبقات عداوة بيناتهم، بقات واحد امهم تدفع ديك اللي جبت اللي قلبت على الورث، تدفع ولادها الاخرين، خصكم تقول لهم يحطوا لنا الدار يخرجوا منها، ما يبقاوش في الدار ديال با، هذيك الدار تقسم، هذيك الدار كذا. بقاش يبان على خوتها مجوجين تما وعندهم وليداتهم، بقاش يبان له عندها دارها، تخرجهم كاع، تخرجهم من ديك الدار. شكون غيشري ديك الدار تما؟ شكون غيشريها؟ يقسموها، الناس غيجيو يجيو يشري دار في وسط الدوار؟ ما يمكنش. ولا يخرجوا من الدار، ولا حقنا باقي في الدار، لا حقنا باقي. بداو الدراري بعضياتهم، هما الشباب ولادهم، هادي ولاد العموم وهادي خالتهم، الخالة وولادها الاخرين خوتها، خوت المراة ولادهم، بقاو شادين بعضياتهم، شادين طلق لك، يتلاقاو في ديك القهوة ديال الدوار، بقاو حشي الهضرة بعضياتهم، بقات في ال moustache، بقات في الموتور، ويلي ويلي، حشي الهضره. كما قال واحد السيد، قال فين ما يتلاقاو حشي الهضرة بعضياتهم، حتى ولا واحد تيوزع على الاخر تيبزق عليه في وجهه. تيقول واحد في واحد المحضر ديالو، واحد تيجي وتيتقابل مع الدار ديال الاخر وتيبقى يحيد حوايجو وتيقوم بشي حركات مطيحه للحياء قدامهم. تينوضوا اخرين تيهزوا حجر بقاو يشيروا عليه. ما قدوش يصبروا يفوت العيد الكبير، يفوت عيد الاضحى، باش الناس يفرقوا عليهم، ما قدوش والو. على اين واحد النهار واحد غادي بالطوموبيل، تيقول هو في المحضر ديالو غادي بالطوموبيل، عنده شي pick-up ديالو تيسوقها تما، غادي بالطوموبيل، داز حدا واحد في هادوك، داز هو يبان ليه واحد من هادوك ولاد ختو اللي عندهم معاهم العداوه، داز وسط الفلاحة، الاخر مفلح شي حاجة تما، داز وسط الفلاحة، زعما داز وسط الفلاحة، تيقول فلاحتنا هادي بلادنا هادي، تيقول هادي بلادنا، انا داز وسط بلادنا. هو الاخر هو اللي مفلح ديك الطريق ديال البلاد، هو اللي مفلحو. الاخر شافو، شوف كثرة الحقد اللي بعضياتهم، الحقد اللي بعضياتهم، دخل عنده بالطوموبيل وسط الفلاحة، دخل عنده، مشي عنده، تيجي عنده باغي فيه الخدمة. هاد مول الطوموبيل، هاد الخوت، هنا كاين الاخت ولادها والخوت خوها، خوتها ولادهم، خوتها فاش تيخدموا؟ خا تيخدموا الفلاحة، تيخدموا كزاله، تيسلخوا في السواق وتيسلخوا في هذا، تيشروا البهايم وتيبيعوهم وتيذبحوهم. دخل هذاك بطوموبيلته، هذا اللي تيتعاطى الكزاره، دخل بطوموبيلته، دخل عند الاخر وسط الفلاحة، وتشد هو وياه حدا الدوار، حدا الدوار تشادو، عطيني ما نعطيك. جا هذاك خوه، واحد ولد الاخت، واحد من الاخت، شاف خوه تيدبز، جا تيجري. الاخر جبد موس، هذاك اللي في الطوموبيل ولد عمهم، جبد موس، ولد عمهم اللي كان في الطوموبيل جبد واحد الجوية وشد خينا طيحوه ويذبحوه، ذبحوه. هذاك خوه تيدابز مع الاخر، وتا هو ضرب الاخر بموس، جبد تا هو موس ضربو وضرب خوه. قال لي اش درتي؟ شاف الاخر تيتركل ذبحو، قال لي اش درتي؟ قال لي ماشي شغلك، ماشي شغلك، ماشي شغلك، خليني معاه، ماشي شغلك، ما بغاش يبعدو منا، ماشي شغلك. هذاك اللي ذبح وعرف اش دار الراجل، كما تيقولوا بقى الجف في بلاصتو. هذاك الاخر اللي باقي فيه الجهد مشى عند الاخر تلقى ليه، هو يضربو الطاف، موس لهنا موس هنا، وضربو الكرشو. الاخر شاف خوه تيتركل طاح سخف، الاخر تيصحاب توا في الدار معاه، وخرجوا بجوج. قال خوه ركب في البيكوب، خرجوا مشاو دخلوا ديك المحل ديالهم، دخل المحل ديالهم الاخر مع ذبحوه عمر بالدم، بقى تيهز ذاك الروت ديال البهيم وتيطلع تيمسح، شو وحيد حوايجو. المراة تتقول مرته، تتقول ما قديش نهضر في المحضر ديال الدرك الملكي، تتقول ما قديش نهضر معاه، خفت منه نهضر معاه. وركب هو، قال خوه طلع طلع، خوه تيتخاصم معاه، تيقول لي انا ضربت هذاك موس ولكن ما ذبحتوش، تا جدك تقتلو اصاحبي، تا راه قتلتيه، تا راه تركلت، تا سكت على خاطرو، تا راه شفتو راه. بقاو بداو ديال الغوات، ولكن في الطوموبيل خرجوا من تما، زادوا مع الطريق من تما، يلا زادوا من تما بجوج. تيلقاو واحد خو هذاك اللي من العائلة ديالهم، خو داك الضحية، واحد من الخوت ديال الضحية جاي على موتور، بلوكوه بالموتور، بلوكوه جاي للدوار، بلوكوه بالطوموبيل. تيقول هذاك اللي ذبح، تيقول في المحضر ديالو هذاك بلوكينا حيت جا عندنا وبلوكينا هو بالموتور، بقى تيعايرنا، تيسبنا وتيعايرنا. ما عرفتش، ما يمكنش، ما عرفتش، ما عرفتش، ما عرفت. يمكن تسمع قال هو ينزلوا ليه، نزل ليه هذاك الشيفور، هذاك ال tueur، ذاك القتال نزل ليه. الاخر شافو جاب جنويه، طيح الموتور وهرب وسط الدوار، ضرب وسط الدوار، حيت الاخر ضربو بالموتور، ضربو بالطوموبيل وطاح هو بالموتور، كلها في كتافو وناض. الاخر شافو جبد جنويه غيضربو، هرب هرب، والاخر شرق ليه البنوات ديال الموتور، شرقهم ليه وخلى الموتور تما وزاد. خوه قال ليه سير، خوه قال لي غير سير دابا، غير سير بعد مني، غير سير سير، عطيني شبرتيسه ما نمشيش معاك. شاف خوه هاج هاج، مشى هذاك بالطوموبيل بوحدو، صاك هزاد. الاخر هبط للدوار زعما باش يغوت راه ضربوني ما ضربوني بالطوموبيل، تلقى الدوار حامي القضيه، الاخر مذبوح وخوه الاخر مضروب. فهذا صداع والعيالات تيغوتوا تيضربوا فحناكم، ها ناري اش وقع، وناري على مصيبه، وخوتي، وكذا وكذا وكذا. تاع الدرك الملكي جاو لعين المكان، جاو الدرك الملكي تيلقاو هاد المصيبة الكحله، ولقاو من حسن الحظ السيارة ديال الاسعاف ديال الجماعة واقفة تما. قال لهم هزوا هاد السيد اللي باقي حي، ديوه l'hôpital. داو l'hôpital. الاخر واكلها مزيان، الاخر واخا مضروب، مضروب في حنكو، مضروب في كرشو، واكلها تا هو. داو السبيطار وخلاو داك الميت تما مغطينو بزار ابيض حتى تجي الطوموبيل ديال اللي غتهز الموتى. تيقول واحد الدركي في المحضر ديال المعاينة ديالو: وصلنا لعين المكان ولقينا واحد المجموعة ديال اللي تيغوتوا وناتفين شعرهم، وكاين فيهم اللي تيشدوا داك الرود ديال البهايم تيديروا على وجههم وتيندبوا، ولقاو الدوار نايضه فيه العافيه، لان جوج عائلات وفيهم بزاف ديال الاطراف، ولد اختو ولد ختها ولد عمو ولد ختها وكذا. جاو قالوا شكون، مشاو للدوار، مشاو للدار ديال داك اللي قتل، مشاو دخلوا للدار باش يشوفوهم واش جا تما واش باقي. تلاقاو مراتو، قالت لهم اسيدي الهضرة اللي قلت لكم قبيله، قالت لهم تيزي جا بالدم وبقى تيضرب على حوايجو داك الروت، جوج يحيد حوايجو هما مرميين، تلقى حوايجو عامرين بالدم، حززوهم وداوهم. تلقاو واحد الجنويه تما مرميه، هادي عرفوا ان ديك الجنويه اللي رمى حدا حوايجو عامرة بالدم هي الجنويه ديال الذبح، انه هو كزاره كزاره وهز مع ال matériel في الطوموبيل كما تيقولوا ال gendarmes، الدرك الملكي، وهزوا دوك الحوايج وبقاو تيقلبوا في الدار وما يلقاو واحد ال colis فيه واحد الجوج مخبين في ال colis. هادو غير ضياف جاو وتخلعوا، قال اش تديروا مخبين تما في ال colis؟ اش مخبين؟ قال حنا راه عائلتنا هادو. عائلتكم؟ قال ما شفنا الموت، شفنا هادشي، شفناكم جايين، حنا تخبينا هنايا. قال يلاه معنا، معلوم غيديهم ماشي يديروا جوج ناس مخبين هنايا، كما هما اللي نوضوا العافيه، كما هما اللي داروا هاد المصيبة هادي. داوهم، داو هادوك الجوج الاخرين ما لقاوهم شيء، داروا المعاينات ديالهم، مشاو دخلوا la brigade، هبطوا ديك المراة ديال هذا، هبطوا المراة ديال الاخر. المحاضر فيهم القصص، هما محاضر قدامي كيفاش بدات، فرقنا ما فرقنا، درنا ما درنا، ما بغاش يعطيونا، والدار بغاو يسيطروا على الدار وتيتهربوا من البلاد، ما بغيناش يفرقوها. الناس الشهود ديال القرية تيقول واحد في المحضر ديالو، جوج تيقول في المحاضر ديالهم: اسيدي حنا راه فرقنا على هاد الناس، جينا هاد العائلة راه معكسين، راه غير ما تبوهم ولات النار بيناتهم، وفرقنا عليهم الحويجات وفرقنا عليهم البهيمات، وقلنا لهم اودي العيد كبير ها هو، بقات لي واحد يومين 3 ايام، خلي دوز العيد كبير ونفرقوا البلاد. دابا العواشر هذه. قال لك واخا، ولكن سيدي ما رصاوش بعضياتهم، راه السب من الصباح للعشيه، الخيمة مقابله الخيمه، وتركت كذا وتركت كذا. راه نقول لكم واحد القضية، راه هاد المشاكل ديال الارض وهاد المشاكل ديال الحد وهاد المشاكل ديال الفريق الورث راه مخليه تقريبا واحد 25 ولا 30 واحد في الحبس بالمؤبد ولا بالاعدام. القتل العمد، القتل العمد، القتل العمد، راه مشكل كبير باقي عندنا. اللاوعي والاميه وشد لي نطلق لك، وداك الحسد ديال العروبية، شد لي نطلق لك، الحسد الدائم اللي تيبقى ديما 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 ما تيبغيش يتحل، وهو اللي يدير هاد المشاكل هادو. من بعد دازت واحد اليومين وما تيقلبوا على دوك الجوج خوت. من بعد هذاك اللي قتل قدم راسو للدرك الملكي، تيقول سيدي هاد الناس هاد اليوم اللي بغاو، راه فرقنا معاهم الحويجات، فرقنا معاهم البهيمات، قلنا لهم غير فوت غا عيد الاضحى يفوت. واختهم تجي عندنا، خصكم تجمعوا الحوايج اللي بقى لكم، تخرجوا من الدار باش تفرق. تقول له ودي خلينا حتى نفرقوا ونكملوا هذا الشيء، غيفوت العيد كبير وحنا معاكم. تقول لي لا، تيجي ولادها تيهجموا تما. تقول ولادها تيولاو يدخلوا بالعاني ولا يدخلوا ديك الفلاحة فين فالح هو داك عمهم، واحد الجهة فالحه، تيمشيو تما وتيطلقوا البهايم وداك الشيء. زعما الحرب ناضت من رغم الحلول اللي دات الاولى ديال فرق البهايم وفرق الاثاث وداك الشيء، والحرب كاينه. هذيك خاتهم، هذيك مولات النواور كي تنقولوا حنا النوار، تتقول هذوك فرقوا معنا البهايم، فرقوا معنا الحوايج، ما بغاش يعطيونا حقنا في الدار، ما بغاش يعطيونا حقنا في البلاد. الشهود ديال القرية تقول سيدي راه قلنا لها المراة راه حنا غنعطيوك بالتي فوت عيد كبير. لا لا، فرقوا كل شيء، عطيو كل شيء، كان في عيد كبير ولا عيد كبير. تيقول لا ودي العيد كبير بقاو لي 3 ايام، يفرقوا نعطيكم. ثانيا هذوك الخوتك ولاد عمك راهم كزاره، غيخدموا في عيد كبير، غيتحركوا، غيمشيو هنا، راهم عندهم شغالاتهم كذا كذا، معرفاهم. وانت ولادك مالهم؟ ما ولادك مالهم؟ ها واحد مشى ضحية مذبوح، ها واحد مضروب مقتول. تعمار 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 تعمار. واحد النهار كنت عند واحد خالي الله يرحمه، بعض الناس يقولوا انت بغيتي عند عروبيه خراز وانت كذا. خلينا نوعيو الناس، خلينا نفيقوا الناس شويه، خلينا نفيقوا الناس ديال البادية والجبل وديال كذا وكذا. انا قلت لك في واحد النهار عند واحد خالي، حنا جالسين بجنب الدار ديال، حنا نقول الدار وهي المحال ديالو، انها شي بالحجر، شي بالطوب، شي بالراكه، شي كذا، مبني ديال العروبيه. تنسمعوا شي بهايم دايزين من اللور على المحل ديال، دايزين من اللور. هو يقول لي هات والله ما بغى يحشم هات. قلت لي شكون بغى يحشم؟ هاد الجزار شفت انت دوز بهايم وانت شنو اللي غيدوز بهايم وانت ها مدوزهم من على جنب القزير. ها انت شوف. وانا هو يخرج وقال لي ما حشمتيش دابا، دخلناك بالله ما حشمتيش. الاخر شافني قال لي السي عبد القادر خراز ولا باس كيدير شويه، وها انت خويا انت ملي غندوز انا بهايمي. قلت ليه خالي ملي غيدوز بهايمو؟ قال لي ها انت الطريق هذا مسرب باين، مسرب محفور باين مسرب. قال لي ها داري ملي غندوز سي عبد القادر. قال لي خرج من ليه، خرج من ليه، خرج من ليه، دوز على الطريق لا ديز من هنا. قلت له خالي انت شنو خسرتي دايز على من هنايا؟ بهايمو تيدوزو 70 مرة في النهار، تيدوزو في الصباح، تيدوزو في العشيه، وهي راه دار وراه مسرب دايز. تخرج ديك مرت خالي واحد من خالي لا ابعد منا ما بغاش يتفارق معنا. جات وحده تجري من اللي ديك مرت الاخر، ها مالكم بغيتو تحشموا، مالكم بغيتو ديروا لنا. وليت غير تنصالح فيهم، سكت فيهم سكت فيهم، على والو صاحبي وعلى والو على والو، بهيمات دايزين. وهذا الشيء في البوادي مشهور هذه القضية هذه، لحد ما لحد كذا ما كذا. هذاك السيد جا تيقول بانه هذا المشكل اللي وقع، تيقول بانه ولده شافو داز وسط الفلاحة وانا هبطت عنده، تيقول هبطت عنده جبد عليا موس، ذاك الموس ما بانش ولكن كانوا مشحونين، كان داكشي مشحون، غا هبط معاه 1 2 3 ويذبحوا كاع في الدار معاه. بقى هذاك الثاني هربان، هذاك الثاني هربان. اش دار؟ مشى للمدينه، مشى عند واحد السيد تا هو خدام في القرنه وتيبيع بهيمات وتيسلخ بهيمات تيبيعهم وكذا. قال لي انا راه وقع لي مشكل مع خوتي وبغيت نخدم على راسي، راسي بغيت نخدم راسي، بقى معاك نخدم. وهذا الاخواني خصو اللي يخدم في الحرفة خلاه معاه خدام. داز واحد المدة وهي تجي واحد المعلومات الدرك الملكي بان السيد ها فين مشى، وراه تيجي بعض المرات في الليل تيشوف مراتو، تيخرج تتلقى عليه تيشوفها وتيزيد. الدرك الملكي كانت عندهم برقية ديال البحث، السيد مبحوث عليه، قاموا بالخدمة ديالهم ومشاو لقاو عليه القبض وجابوه. داك اللي مخدمو قال لهم انا ما هضر لي لا موت ولا قتل ولا مولاي بي، انا جا بغى يخدم معنا مخدمو وتنعرفو، نعرف دوار، نعرف با الله يرحمه، نعرف با كان تيبيع ويشري في البهايم وكذا وكذا. الاخر قال لي اش كاين؟ قال لهم ايه ما قلت ليه والو. داك السيد مسكين اللي كان مخبي، ماشي مخبي، هذاك السيد كان خدام عنده صافي، ماشي راه ايواء مجرم ولا نسميوه سكن معاه مجرم ولا خباه مجرم ولا كذا، لا. جابوه هو، جابوه هذاك تيقول لهم انا وشفت خويا تيدابز، مشيت هزيت الموطور مشيت تنجري، شفت الطوموبيله ديال خويا داخله وسط البلاد مشيت تنجري، تبان لي خو الاخر جا هجم عليا. ديك الهضرة الخاويه ديال كل واحد تيبغي يبرر نفسه بشي طريقه. تقدموا للعدالة ومشاو للحبس، هذاك القتل والاخر محاولة القتل حسب الضرب اللي ضرب، هذا القتل الاخر محاولة القتل، مشاو للحبس 30 عام راه معروفة. 30 عام راها معروفه، ديال اقلها 30 عام ديال الحبس. مشاو القتل ومحاولة القتل. المحكمة ما بحثات مزيان، تلقاو حتى الاخر لانه من خرج من الدار وجايب جنويه وغوصل الاخر ضربوا اللهن وخلى لي واحد العند داير هكا حياته كذا، وضربوا الكرش وكذا، وحيبعد منه حتى شافو طاح الله، شاد في كرشو طاح، حتى شاف خوه الاخر تيتركل، عاد شداتو الخلعه، قال اش درتي اش درتي؟ قال مشي شغلك. والاخر صافي راه دخل في كوما الاخر لانه دو comateux. قالت انا وخرج من تما، قال تيقول ظنيت بانه مات. انا قلت الاخر صافي راه مات صافي، لان الفعل اللي درتي راك جيتي تقتل ماشي جيتي تلعب. هادو خلاو ولادهم ترشين في الدوار، هذيك ختهم جوج ولاد مشاو ليها ترشين، واحد في القبر، واحد خارج عوج، حياته كلها غيبقى عوج. والصلاة على النبي. هذيك المحل راه باقي تما كما قال واحد، ديك البلاد راه ولات يابسة، مرات يدوزو فيها شي بهم ديال شي واحد ولا هذا ولا هذوك اللي كانوا تيشجعوهم من الدوار، دوك اللي تيعمروهم، دوك العمارة تيمشيو عندهم بحال دوك العيالات ديال الدوار، تمشي انا نقول لها اويلي نتوما ما عطاكمش حقكم في الدار؟ تقول لها باقي خصهم يعطيهم حقكم في الدار. لا، القانون بحال دابا فرقتو كون عطاكم حقكم في الدار. او لا ابو سلام، تقول لها ابو سلام ثم عطاكم حقكم في الدار، عطاهم حقكم في البلاد، حقك في الدار حقك في البلاد. الصراحة دابا البلاد راه هي تيحرطوا فيها، تبقاي تفرجي فيهم. انا ما عطاوكش دابا عمرك ما تشديها من حد فرق كاين. في الاخر هادو اللي تيعمروهم بهذه الطريقة تيبقاو يهضروا عليهم، تركت المساخيط، الله يخليها تريكه، باقي تما تنفخ في القبر، تركت المساخيط. انت اويلي اويلي، باهم باقي حي كما تيقولوا العروبيه، باقي حي في القبر، وناضوا يتناتفوا مساخيط، الله يخليهم سلعه. ها قتلوا ذاك المسخوط الاخر، ذبحوا، راه تيبقاو هضره، تيبقاو حديث، تيوليو مساخيط في الدوار، تيبقاو مساخيط في الدوار. تنقول هنا الناس البادية والفلاحه ردوا بالكم من هذا الحد، راه هذا مصيبة هذا الحد، هذا الحد ديال البلاد، حدودي ما حدودك، حدودك انت ما حدودك. ردوا بالكم من الفريق، ما تبوهم بغى حقه ما بغى حقه كذا طا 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 طا. جلسوا بالطابله وتفاهموا، راكم عائلة راكم خوت، وتفاهموا بشوية. وباقي 50% ديال المشاجن راجعين من البوادي اليوم على مناقشة شي حاجة بسيطة بحال هذه. نتمنى من الله هذه الرسالة توصل، والسلام عليكم ورحمة الله.